بالي واش راهو ياكل، واش راهو ياكل الكبش تاع رومانيا يا البغل؟ او ياكل في الحلوف. بالعكس يا الجايح، الكبش تاع رومانيا راهو في ايادي امينه خويا، يصرحوا به غير اللي شعرهم مصفر وعينيهم مخضوره. الجاي يطيحوا كباش تاع الجزائر، وشو كباش تاع الجزائر؟ شفت واحد داير فيديو قال لك كبش تاع رومانيا ما يجوزليش، وين على بالي واش راهو ياكل، واش راهو ياكل الكبش تاع رومانيا يا البغل؟ او ياكل في الحلوف. بالعكس يا الجايح، الكبش تاع رومانيا راهو في ايادي امينه خويا، يصرحوا به غير اللي شعرهم مصفر وعينيهم مخضوره. يصرحوا به اللي ما يقطعوش في الناس ويهضروا في الناس ويديروا الفتنة يا البهلول يا الجايح. كيف ما يجوزلكش؟ تما الكبش تاع الجزائر يصلي والكبش تاع رومانيا ما يصلي. يا اخي حيوان لا يعرف القراءة ولا كتابه، ياكل الحشيش وراه يصرح. بالعكس هنا اللي الخديع والدنيا، ياكل الكارطون ياكل الساشيات. واحد ثاني قال لك هكذا ماشي مليحة علينا، الناس كاع تولي ما تربيش كبش تاع الجزائر، السلالة تاع الجزائر تنقارض، خليها تنقارض. الشعب مسكين باسيتوه ولا يحلم باش يشري كبش. العام الجاي يطيحوا كباش تاع الجزائر، وشو كباش تاع الجزائر؟ شفت واحد داير فيديو.